Performance باهيه، ولو انه رايي الشخصي هذا تمني، ولو انه رايي الشخصي، quel que soit نوصلوش حتى ان شاء الله يا ربي ان شاء الله نهزوها Coupe d'Afrique، il faut revoir ال qualité و l'identité نتاع ال football tunisien. راهو لازم mise à jour، لازمنا نبدلوا في نوعية ال football ونحاولوا ننتقلوا لل football اللي هو moderne بالحق، وال football اللي هو مطلوب في السوق العالمية ككل، que ce soit مطلوب من الجماعة اللي يشروا حقوق البث، que ce soit مطلوب من الاندية اللي تحب تشري الملاعبيه. لازمنا ننتقلوا، quel que soit شنو نتيجة ال tournoi هذا، ربحنا هزيناها ولا ما هزيناهاش ولا خيبه، اللي هو لازمنا نعملوا pas vers l'avant ونحاولوا نعملوا structuration تاع ال football.